السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير والله يعطيكم العافية. اليوم الرابع والغوصة الأولى لنا إن شاء الله راح تكون على ريف أبو نحاس، راح تكون على طبعانة إن شاء الله. نستمتع الغوصة إن شاء الله بعد البريف بعد شوي عن الموقع الغوص، ونشوف إن شاء الله شغلات جديدة ما شفناها من قبل الغوصات اللي طافت. حاليا بجهز العدة إن شاء الله التصوير تحت الماي، هذه الكاميرا وهذا الجو برو حق الفيديو، وهني عليها الفلتر الأحمر عشان تصليح أو تصحيح الألوان تحت الماي، لأنه يبلش شلون الأحمر مثل ما عارفين إحنا ترتيب ألوان الطيف أولها الأحمر، فيبلش إنه يتلاشى على 10-15 متر لين 20 متر تقريبا، فنستخدم فلتر أحمر الفيديو عشان يصحح لنا اللون وترجع الألوان طبيعية. وفوق أو قصدي أعمق من كذي تبلش تتلاشى الألوان تدريجيا، فتصحيح الألوان راح يكون عن طريق الكشافات الغوص وحق الفوتوغراف الفلاشات. تم تركيب الحين الفلاشات حق التصوير الفوتوغرافي والكشافات الاثنين حق الفيديو ان شاء الله، وناطرين الغوصة وعسى الله ييسر علينا ويحفظنا بالغوصة ان شاء الله ونستمتع فيها.
اقرب. يعطيهم العافية، يعطيهم العافية. قلت لك يا كابتن ما قصرت. غوصة حلوة ما شاء الله كانت عجيبة. كانت غوصة حلوة على الرك هذا، كان شايل سيراميك. مرينا على المخزن وشفنا السيراميك، عاد عندي بنيان لو ماخذ منه شوية. دخلنا الورشة وشفنا الآلات اللي كانوا يستخدمونها حق القص، مال قص السيراميك وباقي الغرف. والحمد لله استمتعنا بالغوصة. واليوم راح تكون هذه الغوصة بس الوحيدة، لأن بعد شوي عندنا إن شاء الله باربيكيو على الجزيرة. الحين استعدادا عشان نصعد اليخت فوق. يلا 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 كل واحد اغراضه وياه. الحمد لله وصلنا بالسلامة. الشباب قاعدين ينزلون الاغراض. غوصة كانت حلوة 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 مو شوي. شو الغوصة؟ سيراميك حق البنيان. الله شو الرؤية ربع؟ حلوة. الرؤية كانت وايد حلوة. شفنا السيراميك والمخازن، دخلنا الورشة، طريقة القص مالتهم. وإن شاء الله الله يسر الأمور. اليوم هذه الغوصة بس، لأن عندنا بعد شيء إن شاء الله باربيكيو إن شاء الله. نشوفكم على خير. حاليا جريب المغربية تونا طارحين على جزيرة. إن شاء الله المسيان راح ننزل عليها، وعندنا باربيكيو عشاء إن شاء الله نستمتع فيها ونستانس مع الشباب. حيا الله شباب. وين دربكم؟ الباربيكيو. يلا باربيكيو. باربيكيو ان شاء الله بتنور. ان شاء الله. حاليا متوجهين حق الجزيرة وتونا راكبين الزودياك.
توكل على الله مع الشباب الحلوين. زوديك ما عليه ظلمه، بعدين هناك بالجزيره راح يبينون الشباب. اهلا يا صاصه، زيك؟ هلا جود مورنينج. شباب شغلنا الليت الحين شوي عشان يصير كل شيء بوضوح. توكل على الله ان شاء الله حق الجزيره. وناخذ انا صاصه صنور يا اخويا. وذاك اليخت. هذه الجزيرة وصلناها، الحين بننزل ونعين الله خير وبعد شوي يطيح العشاء ان شاء الله. اسرع سريع اسرع سريع. هلا يا معلم، ضابطين الشغل، شابين الفحم بعد شوي عشان حق الشوي بعد شوي ان شاء الله. ايه عندك اليوم؟ يا ساتر ان شاء الله كل خير كل خير ان شاء الله. هذه كل ابوها قاعده، كل واحد قعدته ومعاه صحنه. وهذا هني وفيه السلطات، فيه السلطه. ما شاء الله داروا شوي الحين. نختار يوم من ايام السفاري وامانة نكسر الروتين، نغير شوية للشباب، فنحاول نني احنا لجزيرة معينة. تمام، بصراحة كل سنة جزيرة هني، السنة هذه جزيرة طوال موجودين يعني. طبعا الرمل وايد حلو، الاوضاع وايد حلوة صراحة بالجزيرة هني، فأتمنى ان طبعا الاجواء تعجب الشباب والموجودين والمشاركين بالرحلة، وان شاء الله عادة ما تنقطع باذن الله. هذا الربع الدفعة الثانية ما شاء الله. كان يكسر فيهم. هوبا لالا، ايوه العرض الجديد. بص ازاي، بص ازاي تقلبها على فميها تنور. هوبا لالا، ايوه هوبا. لا تكربس في تصوير. ما شاء الله. الخروف تسلم يدياتك يا شيف. ما شاء الله تبارك الرحمن. الشباب بلشوا مبكر كنا، عسى ما شربوا نطروا. محلوق هذا عادي. ها؟ بالعافية يا شباب. شلون العشاء؟ جاي نمرة واحد. شلون؟ جاي نمرة واحد. صح ها؟ بالعافية. قطيته قري كنا. قواكم الله قواكم الله. ما كليته كنا. بالعافية. هناك. شلون العشاء؟ بالعافية بالعافية بالعافية. بس ما جربت الدياي انا معي. يقولون صح الدياي. اشوف. هنم صخة كنا سالت حظة. يمكن صارت لنا فرصة من قبل، تكلمنا يمكن بالمركز، قلنا ان دائما السفاريات تعتبر مزيج من الخبرات، صح؟
تلاقي واحد خبرته وايد يعني عالية يغوص البادي ماله تلاقي خبرته أقل، وبالتالي هذا هدف من أهداف أمانة السفاري. والهدف الأعظم والأكبر من هذا كله إن اليوم يعني صرنا عقب ثاني يوم يمكن الميانة وايد طاحت ويا الشباب، صح ولا لا؟ ما أدري إذا تأيدوني الرأي. أي شيء في تطوير في كذا في اختراعات، بالعكس يعني يمكن انتوا شفته ونسمع ها واحد مو عاجبه كذي يعني عادي يقول، ترى يعني ماكو انسان كامل ولا في احد ولا في خدمه كامله، احنا قاعدين نعدل لبعض. هذه الخبرات احنا نكتسبها من الناس من الاشخاص اللي موجودين. طبعا ارجع يعني وهم اتشكر من الشباب اللي ما هم اول سنه يجون، ودنا نطور ودنا نسوي اشياء اكثر. فانا ودي صراحه اسمع من كل واحد، انا بترك حق كل واحد يتكلم، ودي انه يقول يعني رايه شنو. كاوفرول على الرحله الى الحين الحمد لله ماكو اي شيء، اتس بيرفكت، وان شاء الله انها تتم زي كذي لاخر الرحله ان شاء الله. اول شيء نقول مساكم الله بالخير، يعطيكم العافيه. بصراحه انا كان ودي من يكون وياكم في السفاري من اول ما اعلنتوا عنه، بس سبحان الله كل سنه انوي وياكم يصير ظرف. يدرون الشباب العمليه اللي سويتها اخر مره اللي بركبتي، والحمد لله اجتهدت كثر ما اقدر اني اجي وياكم. صراحه ما من قصور، كفيتوا ووفيتوا بيضتوها. وبالنسبه شغلات جديده الغوص اللي قصته معاكم سالفه الركب والشغلات هذه ما كنت لايس يمكن مره او مرتين، بس احس هالمره كانه سبيشاليتي صار مثل تخصص سالفه الرك هذه. وحلوه تجمعت مع الوجوه الطيبه هذه كل ابوها، وتبادلنا خبرات، كل واحد عطى اللي عنده، واهم شيء الوناسه ويعطيكم العافيه. الله يعطيك العافيه. والله يا جماعه ما عندي كلمه زايده اقولها غير الكلام اللي قاله ابو حمد، بس اقول لكم شغله، اي احد يعني على قولتهم زورت عليه بالسوالف والغشمره وكذا يحللني، هذا اول شيء، وهذه طبيعتي مع الكل ترى. يعني لا احد يقول والله فلان قاعد يحط علي، انا قاعد يضغط زياده عن اللزوم وكذا. تعبت انا من بعدك صراحه، كل الشكر لك يا ممدوح وباسم، كافي نفسكم الطيبه وكافي رقيكم في التعامل ويا الشباب. صراحه شيء يعني ما ادري ايش اقول، لكن تستاهلون مثل ما يقولون كلمه شكر قليله في حقكم والله. شكرا، يعني التعامل الراقي امانه اللي قاعدين نشوفه كلمه شكر قليله في حقكم، فشكرا شكرا شكرا وشكرا بعد. يعطيك العافيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. أول حاجة أنا سعيد جدا باللقاء معاكم، يعني هي أول مرة أطلع معاكم صح، بس حاسس إن أنا أعرفكم من زمان يعني. الحمد لله يعني ما في حد خالف أي بلان في الغوصة. الصباح بنصحى نغطس، نفطر، ننام، يعني ما في نسهر، نلعب طاولة ونلعب معاك انت كمان. العيش الديب. ايوه عيش الديب. كابتن، اول حاجه بشكر كابتن محمد اللي هو طلبني تاني مره زي ما هو قال لي تاني مره معانا، واللي انا كنت مبسوط اللي انا معاكم، وشفت برضو اصدقائنا اللي كانوا معانا السفاري اللي فاتت، وتعرفنا برضو بالناس الكويسه معانا هنا، ده شرف لينا، ونتمنى ان احنا نشوفك على طول ان شاء الله، والوعد على طول مع نفس ان شاء الله كابتن ابو حمد ان شاء الله باذن الله.